السلام عليكم شباب، فيديو جديد. في فيديو اليوم يا شباب راح اجرب لعبة فيفا. طبعا شباب انا مدمن لعبة بيس، بس راح اجرب لعبة فيفا، هل هي افضل من بيس ولا لا؟ الفترة هاي اليوتيوب منقلب على لعبة فيفا، والكل يحمد بلعبة فيفا، والكل جاي يجرب لعبة فيفا. فخلينا نشوف نجرب لعبة فيفا هل هي افضل من بيس او لا. دخلت وكملت هذني البداية والمدري شنو والتعليمات على مود ما يصير الفيديو ممل. وهاي تشكيلتي مثل ما تشوفون. okay هاي تشكيلتي. طبعا انطوني الواعي بريال مدريد، ما ادري ليش، ما ادري مؤقتين، ما ادري دائمين، اكتبوا لي بالتعليقات. هسه راح اسوي بناء تلقائي للتشكيله. طبعا انطوني بعض الواعيب، شوفوا مثل ما تشوفون عندي فلاهوفيتش وبيلينغهام. راح نروح على هنا مكتوب اللعب، راح اضغط وما ادري صراحه، شوف ايش راح يطلع لي. طبعا شباب اني سابق قبل 3 سنين او 4 سنين اول ما نزلت لعبه فيفا موبايل، لعبت اللعبه جربتها. هسه راح ارجع اجرب اللعبه وبعد التحديثات. طبعا صار مدة ترك اللعبة اني، فراح ما ادري صراحة اي mode ادخل، بس خلينا نجرب نلعب ركلة البداية. خلينا نجرب نلعب ركلة البداية لان اني بس اريد اجرب ال gameplay. طبعا لعبت gameplay شوية صراحة يعني، بس هسه راح نرجع نجرب ال gameplay قدامكم. خلينا نضغط ما هو التالي، نريد نلعب مباراة، لا ما نريد التحكم الاساسي وما ادري شنو. اذا نخرج من ركلة البداية ونروح على اللاليغا الاسبانية. شوف ايش عندنا بالليغا المقدمة. مرحبا بك في تجربة. المهم خلينا نشوف، راح العب ضد ريال مدريد. okay ريال مدريد ضد ريال مدريد، بسم الله. okay شباب بدت المباراة، بسم الله يا شباب. طبعا ما ادري الصعوبة سهلة صعبة، ما ادري صراحة، ما اعرف باللعبة، بس احنا اهم شي عندنا نجرب ال gameplay. okay شباب، بيلينغهام، فالفيردي، رودريجو، بسم الله. رودريجو shoot بالقدم الضعيف والحارس. والله شباب اللعبة رهيبة صراحة، خاصة ال gameplay يعني شي fantastico. طبعا شباب اكو بيها شغلة همين، يعني مثلا اذا انت ما قمت تلعب، عندك نظام تلقائي يعني يلعب عندك، يصير لعب تلقائي، يعني اللواعيب يلعبون تلقائي، احسن من لعبة فيفا من كل النواحي، احسن من لعبة فيفا. يعني مثل جودة اللواعيب، صورهم مقاربة للحقيقة، طريقة اللعب، حركة اللعب، يعني صراحة جدا جميلة فيفا، انها جدا جميلة. طبعا العالم كلها تدري انها جدا جميلة، بس يعني اقول لكم يعني المهم ما ادري قاعد اسولف، بس فالفيردي، رودريجو. طبعا شباب اعذروني على المنوبية، الله على المهارة، يعني انا قلت لكم ما لاعب فيفا. والتصويب حلو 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 حلو، يلا يلا رودريجو، هوبا موهت، اريد اسدد موهت. رودريجو، يلا رودريجو، والتصويب، golazo golazo golazo، جول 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 جول. طبعا شباب لهنا وصلنا لنهاية الفيديو، اضغطوا زر ال like واشتركوا بالقناة، واكتبوا لي بالتعليقات هل حابين ننزل فيديوهات عن فيفا أكثر ولا أظل على بيس، واكتبوا لي بالتعليقات انتم تحبون لعبة بيس ولا فيفا، واكتبوا لي بالتعليقات اسماءكم، واكتبوا لي بالتعليقات أعماركم.